السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم كما العادة أيوب راضي. aujourd'hui إن شاء الله غادي نشوفوا الشابتر الثانية ديال لا بيولوجي ديال الأولى إعدادي. داكوغ دونك الشابتر الثانية كتكلم على لا ريسبيراسيون. كنت ديجا قلت لكم بأن les êtres vivants donc caractérisés par trois fonctions principales, donc l'alimentation, la respiration et la reproduction. Donc aujourd'hui inchallah نشوفوا une fonction de هاد les fonctions هادو اللي ذكرنا. نشوفوا la respiration. نشوفوا فيها la respiration. هاد la respiration اللي غادي نشوفوا اليوم نشوفوا la respiration dans un milieu aquatique et dans un milieu aérien. يعني نشوفوا les êtres vivants اللي كيديروا la respiration ديالهم في واحد le milieu aquatique مائي وواحد dans un milieu aérien يعني وسط هوائي. مي قبل ما نديروا هذا غادي نشوفوا des expériences اللي درناهم باش كنكتشفوا بان لا ريسبيراسيون شنو هي باغ ديفينيسيون اكسيتيرا. قبل ما نعطيو لا ديفينيسيون ديال لا ريسبيراسيون نكتشفوا شنو هي هاد لا ريسبيراسيون. دونك درنا بعض التجارب متفقين، درنا تجارب على الانسان وعلى النبات ودرنا حتى على الحيوان. داك فوالا هاد التجارب اللي درنا قسموهم حنا على ثلاثه. باغ اكزومبل التجربه الاولى على لون باش نكتشفوا بان لون كيدير لا ريسبيراسيون. دونك درنا واحد التجربه، درنا مثلا واحد جوج قريعات هكا، القرعه الاولى خدينا القرعه الثانيه حتى هي على هذا الشكل هذا باش تفهموني اكثر. دونك هنا عندي جوج ديال لي ترو، هنا جوج ديال لي ترو، هنا واحد تيو طاح هنا تيو اخر، هنا تيو هكا، هنا تيو اخر. صافي غير ان هنايا درنا ماء كيداير ماء الجير. داكوغ لو دو شو يعني ماء الجير متفقين. دونك بالنسبه ليكسبيريونس الاولى درنا تيموان صافي شاهده، وهذه التجربه الثانيه تيموان خلينا هكا يعني كيدخل الهواء من هنا وكيخرج بحالته من هنا. دونك من بعد واحد المده شفنا بان هذا الماء هذا بقى كلير، متفقين بقى كلير يعني بقى نقي صافي. اما هنايا جبنا واحد الشخص يعني حطينا مثلا احمد، حطينا احمد قلنا ليه اجي انفخ لينا هنايا. دونك هذا احمد من بعد ما نفخ يعني شنو طرح لينا واحد الغاز. هذاك الغاز فين فوا دخل لهنايا شنو رد لينا هاد كيفاش رد لينا هاد الماء الجير؟ ردوا لينا معكر يعني تخوبل. شايفين؟ دونك كيفاش ولا لنا هاد لو تخوبل بالاحتكاك ديالو مع واحد الغاز اللي سميتو CO2. شايفين؟ يعني ان احمد عطانا CO2 طرح لينا CO2 في الميليو. هذه التجربه الاولى بينت لنا CO2 متفقين. التجربه الثانيه هو اننا شنو درنا؟ مشينا خدينا واحد لو ميليو، واحد الوسط، واحد لا شامبر قبل ما ندخلوا ليها حتى شي شخص كانت باقا خاويه. عبرنا الاكسجين اللي فيها مثلا لقيناه 21. شايفين؟ لقيناه 21. شايفين؟ اما بالنسبه من بعد دونك لقيناه 21 بالنسبه هذه في الاول قبل ما يدخل لها شي شخص، ولكن ابخي ما دخلنا لها مثلا احمد هذيك 21 ما بقاتش من بعد، حيت هنا عبرنا في الاول بلوكسيمتر، عبرنا شحال نسبه الاكسجين في لا شامبر قبل ما يدخل لها احمد، ولكن لقيت الا دخل لها احمد نقصات ولات فيها غير 16. متفقين؟ ولات فيها غير 16. دونك هاد النسبه 16 بارابور هاد 21 يعني نقصات. يعني شنو كنقولوا بان احمد استهلك لنا الاكسجين. دونك هادو جوج تجارب. التجربه الاولى كتبين لنا ان احمد طرح ثنائي اكسيد الكربون هنايا خدا لنا ديوكسيجين يعني خدا ثنائي الاكسجين. متفقين؟ يعني نفس التجربه درناها على البواسون، نفس التجربه يعني خدينا واحد جوج اوساط مائيه، وسط مائي. هنا قبل ما ندخلوا البواسون هنا قبل ما ندخلوا البواسون كان باقي ليا هنا لو كلير، ولكن داز واحد المده دخلت البواسون خليته واحد المده كيفاش ولا الماء تخوبل. يعني هذا راه وسط مائي متفقين ولا تخوبل، يعني ان السمكه طرحت ليا CO2. التجربه الثانيه حتى هي عبرنا لها في الحوض ديالها قبل ما نحطوا السمكه، عبرنا الاكسجين لقينا مثلا واحد 9. متفقين؟ النسبه ديال 9. هنا من بعد ما دخلنا السمكه لقينا ديك النسبه نقصات. يعني شنو؟ ان السمكه خدات لينا الاكسجين. وراه ميم شوز بالنسبه للنبته. درنا النبته مثلا حتى هي دون زان ميليو، قبل ما نحطوا النبته كان لو كلير، من بعد ما حطينا النبته ولا تخوبل. يعني ان النبته هنا يعني النبته هنا طرحت لينا، هنا كاينه النبته. متفقين؟ هنا ما كانتش النبته سميتها لي لودي. متفقين؟
في الماء بيان سور، ولكن هذا الحوض هذا راه داير به واحد الجدار سومبر. علاش؟ باش ما يدوش لنا لا لوميير، حيت لا ريسبيراسيون ديال لي بلونط كتوقع بغياب الضوء، حيت الوقيته اللي كيحضر الضوء كتولي اوتر شوز، كتولي لا فوتوسينتيز. متفقين؟ دونك هنايا طرحت لينا حتى هي الكربون، درنا لها تجربه اخرى عاوتاني واحد لا شامبر فيها الماء وبيان سور كاشي من لا لوميير. هنا قبل ما نحطوا النبته كان عندي الاكسجين طالع، هنا من بعد ما حطينا النبته نقص، يعني حتى هي كتاخذ الاكسجين بغياب الضوء. متفقين؟ دونك هنا شنو كنبينوا بان لا ريسبيراسيون شنو هي؟ لا ريسبيراسيون هي واحد ليشونج. متفقين؟ هي واحد ليشونج كي داير، واحد ليشونج غازوز. متفقين؟ entre quoi et quoi? Entre l'être vivant et le milieu de vie. D'accord, c'est ça l'échange respiratoire. Donc, autrement dit, l'échange respiratoire, c'est le transfert des gaz respiratoires, dioxygène et dioxyde de carbone, entre l'organisme, l'être vivant, et le milieu de vie. Donc, on a bien la respiration. Là-bas, on la respiration dans les milieux naturels, les milieux aquatiques ou milieux aériens. Activité Lula. Activité Lula, la respiration dans un milieu. عفوا l'activité الثانية الأولى هي اللي شرحنا قبيلة milieu aérien. هاد la respiration dans un milieu aérien نشوفوها مثلا شيلوم. شوفوا معايا أول واحد نشوفوه شيلوم، يعني هاد الإنسان شيلوم. الانسان لاباري ريسبيراتوار ديالو مناش كتكون؟ لاباري ريسبيراتوار ديالو كتكون من لو ني. متفقين؟ يعني اول حاجه هو لو ني. متفقين؟ دونك لو ني، لو ني شنو عندنا الفارنكس. ابري الفارنكس عندنا التراشي. متفقين؟ عندنا التراشي، من بعد التراشي كندخلو لي بومون. متفقين؟ ندخلوا لي بومون. هاد لي بومون بعد التراشي كيعطيونا دي برونش، البرونش الاول والبرونش الثاني كنسميوهم هنايا لي برونش. عندنا دو برونش. متفقين؟ هادو سميتهم لي برونش، وكل برونش كيعطيونا دي برونشيول صغيورين، يعني كيبداو يتفرقوا ليا على شكل شبكه. داكوغ؟ تبداو غادي كيتفرقوا كيعطيونا على شكل شبكه. متفقين؟ كوم سا كوم سا كوم سا هما غادي. داكوغ؟ حتى لافان ديال هاد لي برون، ديال هاد لي برونشيول، هاد الصغيورين شنو سميتهم؟ لي برونشيول. حتى لافان ديال هاد لي برونشيول شنو عندي دي ساك. هاد لي ساك شنو سميتهم؟ دي ساك شنو فيهم؟ فيهم دي زالفيول. سي بور سولا كنسميهم دي ساك الفيولير. سميتهم دي ساك الفيولير. على مستوى هاد لي ساك الفيولير اللي فيهم دي زالفيول، هاد لي ساك الفيولير ولا كل الفيول من لي زالفيول كيدور به لي كابيلير سونغ. متفقين؟ دونك باغ اكزومبل الا خديت الفيول من هاد لي زالفيول نقدر نرسمو على هاد الشكل هذا. دونك هنا لونطري نخليو ليه هكا. متفقين؟ هنا لونطري ديال الهواء اون فوا كيدخل من لو ني كيمشي ليا الفارنكس تراشي لي برونشيول كيجي حتى للساك بولمونير، عفوا الساك الفيولير كيدخل لالفيول. ها هو دخل الفيول من هاد لي زالفيول وحده فيهم، ها الاكسجين دخل. دونك هنا دخل الهواء كنسميو اير الفيولير. متفقين؟ هاد الالفيول داير بها عروق دمويه، كاين عروق جايه من هاد الاتجاه وعروق اخرى جايه من هاد الاتجاه. هاد العروق الدمويه منين جايه من لي زورغان، يعني من الاعضاء. متفقين؟ بلا ما نقولوا جايه من القلب ولا جايه من لي زورغان، يعني من الاعضاء. متفقين؟ نديروا مثلا جايه من شي ميسكل، من عضله. داكوغ؟ دونك اون فوا كيجيني لير الفيولير تيكون ريش اون كوا، فيه الاو 2 غني بالاكسجين. واش كيدير هاد لير الفيولير؟ كيمشي ليا للدم. متفقين؟ كيمشي للدم من الفيول. هاد الدم فين كيديه لي زورغان. لورغان كيديروا لا ريسبيراسيون ديالهم، ياك كيديروا لا ريسبيراسيون ديالهم، كياخذوا الاكسجين وكيطرحوا سي او 2. هذاك سي او 2 اللي كيطرحوه كيرجع عن طريق كابيلير سونغان اخر، كيرجع باش كيجي لهنا وكيرجع لنا الكربون. سي او 2 ديالنا كيرجع لنا الكربون، باش الكربون تيرجع وكيجي وكيرجع هو اللي كنخرجوه سو فورم ديال اكسبيراسيون. دونك لا ريسبيراسيون فيها انسبيراسيون وفيها
اكسبيراسيون. كيف ما كتشوفوا معايا في هذا الشيما هذه، شوفوا قدامكم هذا الشيما لا سيرفاس ديشانج دي غاز ريسبيراتوار ما بين لي كابيلير سانغين، هم كتشوفوا العروق الدمويه، وما بين لي زالفيول بولمونير. لالفيول بولمونير كيعطي الاو 2 كيعطي الاكسجين للدم، والدم كيعطيه السي او 2. يعني هنا شنو كنقولوا بان العروق الدمويه غنيه بالسي او 2 بديوكسيد دو كربون، و لي زالفيول ريش اون او 2. داكور. دونك هذا ليكزامبل، ما ندخلوش في لي ديتاي. نمشيو دابا ليكزامبل ديال ليسكارغو. نمشيو ليكزامبل ديال ليسكارغو. ليسكارغو دونك نمشيو عند ليسكارغو. هاد ليسكارغو كيف ما كتشوفوا معايا ندير اون شيما باغ اكزومبل، واخا ما عنديش مع الرسم بزاف. دونك اون شيما فوالا. هاد ليسكارغو كيف ما كتشوفوا معايا هو عنده ريسبيراسيون pulmonaire. دونك لوم و ليسكارغو aérien, respiration aérien, ولكن c'est une respiration pulmonaire. عقلوا معايا، c'est une respiration pulmonaire. داكوغ، يعني تنفس رئوي عنده الرئه. دونك هنايا هاد ليسكارغو حتى هو عنده مثلا البومون ديالو ياك، ولكن ماشي البومون ماشي اللي اون كونتاكت مع ليغ، عنده واحد لوغيفيس هو اللي كيدخل ليه ليغ اوكسجين. هاد لوغيفيس هو هذا اللي كاين هنا سميتو البلوموستون. هاد البلوموستون هو اللي اون كونتاكت مع ليغ اتموسفيريك، كيدخل ليه ليغ اتموسفيريك ريش اون اوكسجين. هاد البلوموستون كيدي ليا ليغ للرئه. هاد الرئه هادي حتى هي راه كيف ما شرحت لكم ديال الانسان، حتى هي دايرين بها دي كابيلير سونغين هما اللي كيديو الاكسجين للاعضاء وكيجيبوا الكربون من الاعضاء. متفقين؟ دونك سي لا ميم شوز. دونك هنايا كتدخل لي البلوموستون. هذا البلوموستون هو واحد لوغيفيس يعني واحد الفتيحه هي اللي كدير الكونتاكت ما بين الهواء الاكسجين اللي كاين في الهواء وما بين لي بوم. داكوغ. دونك حتى هي ريسبيراسيون بولمونير. نمشيو مثلا البلوموستون كيف ما تشوفوا معايا في هاد ليماج هي قدامكم. ثالث حاله نشوفوا ريسبيراسيون شي لو كريكي. عرفتوا شنو هو الكريكي؟ الكريكي هو الجراد. دونك هذا الكريكي هذا لا ريسبيراسيون اللي عنده كيفاش داير. مثلا هذا هو لاطيط ديالو. دونك ما عندي ما ندير بالرسم ديالو كامل، دونك رسم غير هذا الابدومين ديالو. متفقين؟ هذا الابدومين ديالو او نيفو ديال الابدومين عنده واحد لوغيفيس. هذا لوغيفيس شنو سميتو ستيغمات. متفقين؟ هذا هو لوغيفيس سميتو ستيغمات. هذا لوغيفيس ندير على شكل فتيحه هكا. متفقين؟ وهذا الابدومين نحاول نكبرو شي شويه باش نشرح. هذا هو الستيغمات هي هادي. متفقين؟ هاد الستيغمات هادي هي لوغيفيس اللي كتدخل ليا الهواء. متفقين؟ ولكن ان هاد الكريكي ما كيحتاجش للدم. متفقين؟ وما عندوش عضو اخر. شنو عنده الا كانت هذه الستيغمات. علاش كنسميوه سيتون ريسبيراسيون عند الستيغمات كنقولوا عنده ريسبيراسيون تخشيه. علاش ريسبيراسيون تخشيه؟ حيت عنده دي تخشي من بعد اوتوماتيكمون غير ما كيدخل الهواء عن طريق الستيغمات هاد الفتيحه اللي كاينه في الكرش ديالو في الابدومين كيلقاو واحد تخشي دايره هكا. هاد التخشي كيتقسم لي تخشيور، وهاد كل تخشيور كيعطينا دي تخشيور، وكل تخشيور كيعطينا دي تخشيور. داكوغ؟ بحال القويتسات. هاد لي تخشيور علاش كنقولوا ريسبيراسيون تخشيور؟ فاش كيدخل لي الاكسجين مثلا هنا كيبقى غادي عن طريق التخشي حتى العضو اللي بغى يغذيه بالاكسجين. متفقين؟ حتى العضو اللي بغى يغذيه بالاكسجين. سي بور سولا كنقولوا سي اون ريسبيراسيون تخشيه. ندوزو دابا لا ريسبيراسيون لا ريسبيراسيون عند لي بلونط ديما دون ان ميليو ايرين، ديما في وسط هوائي. شي لي بلونط دابا نشوفوا لا ريسبيراسيون شي لي بلونط. دونك رابعا لا ريسبيراسيون شي لي بلونط ان النبته في لي فوي ديالها يعني في لي فوي ديالها. باغ اكزومبل حنا مشينا لورغان حيت النبته فيها الفوي فيها تيج وفيها لي غاسين. حنا نمشيو لي فوي مثلا في لي فوي ديالها عندها دي زوريفيس اللي كيدخلوا لها لير اوكسجيني. عندها دي زوريفيس. متفقين؟ هذوك لي زوريفيس شنو سميتهم ستومات.
تفهم سميتهم ستومات. مي لا ريسبيراسيون عند لي بلون توجور اون ابسونس. عقلوا معايا الغياب absence de la lumière. ديما في غياب ماذا؟ غياب الضوء، ما يكونش الضوء. هذه لا ريسبيراسيون. دونك عندنا هاد لي ستومات سو سون دي زوريفيس تاهما مفتوحات كيدخلوا ليا لوكسيجين. متفقين؟ فوالا. دونك دابا غادي ندوزو لاياش نمشيو لا ريسبيراسيون aquatique. صافي نمشيو لا ريسبيراسيون aquatique. لا ريسبيراسيون aquatique دونك دون ان ميليو aquatique عندنا جوج ديال لي زيكزامبل نشوفوهم بريفمون. دونك نحيدو هاد ايريان. عندنا لا ريسبيراسيون دون ان ميليو aquatique مائي. دون ان ميليو aquatique عندنا جوج ديال لي زيكزامبل. عندنا ليكزامبل ديال السمكه ديال البواسون. دونك دون ان ميليو aquatique نديرو دابا واحد داكوغ. دون ان ميليو aquatique عندنا شي لو بواسون. هاد لي بواسون عندو واحد الفونت برونشيال داكوغ. هذيك لا فونت برونشيال ولا هذيك اللي كنسميوها حنا لو بيركول. هذيك لو بيركول او هذيك الفتيحه اللي كنقيو منها الحوت اللي كتبان ديجا. هذيك لو بيركول ولا هذوك الخراشيف. الا لاحظتوا معايا السمكه الا باغ اكزومبل دايره على هذا الشكل عندها هذيك لو بيركول هنايا. دونك هذا لابوش ديالها. اللي خصكم تعرفوا بان السمكه كتدخل من هنايا لو ريش اون او دو. صافي من فما كتدخل من لابوش ديالها كتدخل الهواء عفوا الماء غني بالاكسجين. ومن هاد لي زوبيركول الخراشيف ديالها ولا بيان لي هاد الخراشيف ديالها في هاد لوبيركول متفقين كتخرج لينا لو ريش اون سي او 2 يعني دارت لا ريسبيراسيون ديالها. متفقين. دونك اللي خصكم تعرفوا هو ان شنو كاين في هاد لوبيركول. متفقين يعني شنو عندنا في هاد لوبيركول؟ عندنا دي برونشي. متفقين عندنا دي برونشي. كل اوبيركول يعني كل في هاد السمكه مثلا عندنا 4 عندنا اوبيركول فيه 4 برونشي. 4 برونشي. كل برونشي كيفاش داير مثلا نقدروا نرسموه على الشكل هذا داير على الشكل هكا بما انه على شكل قوس عنده هاد اللعيبه هادي سميتها كنقول لها ارك برونشيال. متفقين عنده جوج دايرين على هاد الشكل هكا كنسميوهم لي لام دو لام. دابا كل برونشي من هاد لي 4 لام برونشيال. متفقين وكل لام برونشيال فيها دي فيلامون كنسميوهم دي فيلامون برونشيال. متفقين كيف ما شفتو معكم هنايا في هاد ليماج هادي فيلامون برونشيال. داكوغ فوالا. دونك لا كيدخل عن طريق الفم غيش عفوا الماء كيدخل عن طريق الفم غيش اون او 2 وكيمشي كتوقع لا ريسبيراسيون عن طريق هاد لي برونشي وابري كيخرج ليا عن طريق لو بيركول كيخرج ليا لير غيش اون او 2. داكوغ. دونك سي بور سولا كنقول لي بواسون عنده سي اون ريسبيراسيون برونشيال. سي اون ريسبيراسيون برونشيال. داكوغ ريسبيراسيون برونشيال حيت كنحتاجو لي برونشي. نمشيو دابا لا ريسبيراسيون عند لي بلون ولكن عند لي لودي. لي لودي سي اون بلون aquatique. نشوفو دابا عند من؟ عند الإيلودي. إيلودي ليلودي حتى هي مثلا دون زان ميليو أكواتيك. يعني شنو كتحتاج؟ شنو هو لورغان اللي كتدخل ليا في لا ريسبيراسيون هنايا؟ دونك لورغان مثلا خدينا ليلودي. لورغان هو واحد الكوتيكول. داكوغ واحد الكوتيكول سي با واحد ليبيديرم حنا كنسميوه حنايا لو كوتيكول. شنو هو الكوتيكول؟ Le cuticule هو واحد la couche externe qui recouvre et protège donc les organes aériens chez les végétaux et les organes chez certains animaux. هي واحد الكوش قشرة كتغطي وكتحمي les organes aériens يعني المناطق الخارجية الهوائية ديال les végétaux. هاد l'organe سميتها cuticule. هاد الكوتيكول هو اللي كيسمح بالدخول ديال اللو غني بالاكسجين وكتخرج ليا لو ريش اون سي او 2. متفقين مي ديما دون زان ميليو اوبسكور دونك مافيش ابسونس ديال لا لوميير. ديما اون لابسونس ديال لا لوميير. اي فوالا. دونك الى هنا كنكونوا وصلنا لنهايه
الشابير لخصتها لخصتها في هاد الدقائق هادو وسرعت باش انني ما نطولش عليكم. كنتمنى تكونوا استفدتوا معايا، عرفتوا بان لا ريسبيراسيون هي ليكسبيراسيون انسبيراسيون، يعني كنانسبيريو لير اوكسجيني فيه الديوكسيجين وكنخرجوا لو ديوكسيد دو كربون. حنا يعني بصفه عامه تو لي زيتر فيفون انهم كيديروا لا ريسبيراسيون، متفقين ان لي زيتر فيفون كاركتيريزي بار هاد الفونكسيون ديال لا ريسبيراسيون. داكور، دونك الحصه الجايه ان شاء الله الفيديو الجاي غنشوفوا لا دوزيام فونكسيون سي لاليمونطاسيون. داكور، التغذيه. قليلا الا نشكركم ونقول لكم السلام عليكم.